السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بيكم معايا في درس جديد من دروس تعليم الكروشيه من وي. في درسنا النهاردة إن شاء الله هشرح معاكم طريقة عمل وحدة لعمل مفرش سرير على شكل وردة. هي بتكون وردة شكلها منتفخ زي ما احنا شايفينها كده، وكمان احنا هنستغل فيها بقايا الخيوط الموجودة عندنا، يعني مش لازم تشتري لها خيوط مخصوصة. بقايا الخيوط اللي عندك هتجمعيها وتعملي منها الوردات دي وتشبكيها في بعض وتعملي أحلى مفرش سرير أو أحلى بطانية بيبي كمان. هستخدم معاكم النهاردة إبرة رقم 3.5 مليمتر، وهنستخدم طبعا المفروض ان احنا بنستخدم اكتر من لون، اي طبعا مجموعة الوان عندك، وزي ما قلتلك انت تستخدمي فيها بقايا الخيوط الموجودة عندك، مش محتاجة ان انت تشتري لها خيط مخصوص. هنبدأ نقول بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجة نبدأ نعملها هنعمل عقدة بداية، وبعد كده هعمل 4 سلسلة، 1 2 3 4 سلسلة، وهقفلهم بغرزة منزلقة في أول سلسلة احنا ارتفعناها. بعد كده داخل المركز الدايرة بتاعتي أو سنتر الدايرة بتاعتي هشتغل في الأول 8 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8. وبعد كده هلف 1 2 3 4، وهنعمل عمود ب4 لفات. يمكن احنا دايما بنشتغل عمود بلفة، يعني غرزة النص عمود او غرزة العمود بلفة او حتى غرزة العمود بلفتين، وفي كمان غرزة العمود ب3 لفات، لكن يمكن اول مرة نشتغل بغرزة العمود ب4 لفات. داخل الدايرة بتاعتي دي هشتغل، هدخل انا دلوقتي معايا كام حلقة على الابرة؟ معايا الحلقة الاساسية على الابرة، ومعايا 1 2 3 4 اللي هي الحلقات دي ال4 لفات اللي احنا لفيناهم على الابرة، يبقى معانا كده 5. هدخل في مركز الدايرة بتاعتي وهلف الخيط وهخرج، اصبح كده معايا 6. الحلقة الاساسية وال4 لفات اللي احنا لفيناهم على الابرة والحلقة اللي انا دخلت في الدايرة بتاعتي ولفيت وخرجت بيها، بقى معايا 6. هلف الخيط واخرج من حلقتين، 1 2، اتبقى معايا كام؟ 2 4 6. هلف الخيط واخرج من حلقتين، تاني هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقى كده معايا كام؟ 3. هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقى معايا 2. هلف الخيط واخرج منه زي ما احنا شايفين بالشكل ده. تاني هكرر 4 لفات، 1 2 3 4، بقى معايا على الإبرة 5 حلقات نتيجة الحلقة الأساسية على الإبرة وال4 لفات اللي لفيناهم. هدخل تاني في نفس الدايرة بتاعتي اللي احنا عملناها وهلف الخيط وهخرج، بقى معايا 6 حلقات. هلف الخيط واخرج من 2، تاني ألف الخيط واخرج من 2، نلف الخيط ونخرج من 2، نلف الخيط ونخرج من 2، وحتى آخر 2 بنلف الخيط ونخرج منه زي ما احنا شايفين بالشكل ده. بكرر تاني 1 2 3 4. هدخل في المركز الدايرة بتاعتي، انا دايما شغلي كله هيكون داخل الدايرة دي، ما بروحش في اي مكان تاني. هلف الخيط واخرج، بقى معايا على الابرة 6 حلقات. الحلقة الاساسية ادي 1، وبعد كده ال4 حلقات 2 3 4 5، والحلقة اللي احنا دخلنا لفينا وخرجنا بيها من مركز الدايرة بتاعتنا. هلف الخيط واخرج من حلقتين، هلف الخيط واخرج من حلقتين، نلف الخيط ونخرج من حلقتين، تاني نلف الخيط ونخرج من حلقتين، نلف الخيط ونخرج من اخر حلقتين موجودين عندي. دلوقتي بقى معايا كام عمود ب4 لفات؟ ادي 1 2 3 4. انا عايزة يكون معايا 20 عمود ب4 لفات داخل الدايرة بتاعتي. هكرر معاكم 1 وبعد كده هكمل وهرجع لكم. كده 1 2 3 4 لفات، ندخل الدايرة بتاعتنا، نلف الخيط ونخرج، اصبح معايا على الابرة 6 حلقات. هلف الخيط واخرج من 2، والف الخيط واخرج من 2، والف الخيط واخرج من 2، تاني اخرج من 2، ونلف الخيط ونخرج من اخر 2. هكرر زي ما اتفقنا. دلوقتي معايا 1 2 3 4 5. هعمل كمان 15 عمود ب4 لفات، هكمل وهرجع لكم.
رجعت لكم تاني بالشكل ده. عملت 20 عمود ب4 لفات زي ما احنا شايفين. في النهاية هروح طبعا لل8 سلاسل اللي احنا ارتفعنا بيهم في اخر سلسلة احنا ارتفعنا بيها، هقفل بغرزة منزلقة بالشكل ده. طيب عايزين نعمل الظهر بتاع الوردة بتاعتنا، هنعمل ايه؟ هرتفع 2 سلسلة، 1 2، وهلف الخيط على الإبرة مرتين، وهندخل نعمل عمود بلفتين. هشتغل 4 أعمدة مع بعض. يعني ايه 4 أعمدة مع بعض؟ يعني مش هكمل العمود بلفتين لآخره، دايما هسيب آخر حلقة معايا على الإبرة. طيب هنشوف ازاي. ده كده 1، هدخل في حرف الفي، اشتغل، هخرج لفتين، كده معايا لفتين هخرجهم، وهخلي الحلقة معايا الأخيرة على الإبرة. تاني نعمل لفتين على الإبرة، وهدخل في الغرزة اللي بعدها في حرف الفي، ألف الخيط وأخرج، هلف الخيط وأخرج من حلقتين، تاني ألف الخيط وأخرج من حلقتين، وأخلي الحلقة التالتة معايا على الإبرة. كده معايا الحلقة الأساسية على الإبرة، ومعايا كمان 2 عمود بلفتين اشتغلنا نصهم، يبقى لسه فاضلي كمان 2. هلف الخيط على الإبرة مرتين، هدخل الغرزة اللي بعدها، ألف الخيط وأخرج، نلف الخيط ونخرج من حلقتين، نلف الخيط ونخرج من حلقتين، ونخلي الحلقة معانا الأخيرة على الإبرة. فاضل لنا آخر عمود أهو بلفتين، هدخل في حرف الفي العمود اللي بعده، هلف الخيط واخرج، وبعد كده ألف الخيط واخرج من حلقتين، تاني ألف الخيط واخرج من حلقتين، وآخر حلقة خليها معايا على الإبرة. بالشكل ده بقى معايا 4 حلقات بتوع ال4 عمود بلفتين اللي احنا اشتغلنا نصهم، والحلقة الأساسية على الإبرة يبقى 5 حلقات، 1 2 3 4 5. هلف الخيط واخرج منهم كلهم مع بعض. هكرر تاني لفتين على الإبرة، وادخل ال4 أعمدة اللي جايين أو ال4 غرز اللي جايين، هشتغل فيهم عمود بلفتين لحد نص، واخلي آخر حلقة منه معايا على الإبرة، أخرج حلقتين وأخرج حلقتين، وآخر حلقة معايا على الإبرة. تاني نلف الخيط مرتين على الإبرة، هدخل في الغرزة اللي بعدها وألف الخيط واخرج، وألف الخيط واخرج من حلقتين، تاني ألف الخيط واخرج من حلقتين، آخر حلقة تفضل معايا على الإبرة 1 2، وهدخل أعمل رقم 3 1 2، وأخلي الحلقة الأخيرة معايا على الإبرة. ده رقم 4. نلف الخيط على الإبرة مرتين، وأدخل في الغرزة، ألف الخيط وأخرج، بعد كده ألف الخيط وأخرج من حلقتين، ألف الخيط وأخرج من حلقتين، وأخلي الحلقة الأخيرة مع الإبرة. دايما هيكون معايا 5 حلقات، الحلقة الأساسية وال4 حلقات اللي هم بتوع العمود بلفتين اللي احنا اشتغلنا لغاية نصه. هلف الخيط واخرج من ال5 حلقات مع بعض. تاني هكرر لفتين، ندخل نعمل نص العمود بلفتين، ادي 1 2 3 4، وبكرر تاني لحد ما اخلص ال20 غرزة بتوعي. تاني اكرر 1 2 3 4. 5 حلقات على الإبرة، نلف الخيط ونخرج منهم، كده ما تبقاش معايا غير آخر 4 غرز. نلف الخيط على الإبرة مرتين، وندخل الغرزة، نعمل نص عمود بلفتين، ادي 1 2، ونخلي الحلقة الأخيرة. ده رقم 2، وده رقم 3، وده رقم 4، وهو آخر غرزة عندي موجودة في الوردة المنتفخة بتاعتي. 1 2 3 4 5. بالشكل ده زي ما احنا شايفين ظهر الوردة بتاعتنا. انا دلوقتي هقفل فين؟ في تاني سلسلة انا ارتفعت بيها في الحلقة كمان اللي هي فوقيها دي، يعني سلسلتين الارتفاع بتوعي هم 1 2. في الحلقة التالتة اللي هي بداية الشغل بتاعي، بقفل بغرزة منزلقة.
عايزين بقى كده الوردة بتاعتنا خلاص اهي ما شاء الله عليها، قد ايه جميلة. وبصراحة لما هنعمل منها مفرش سرير ونجمعه مع بعضه بتكون في قمة الجمال والروعة والشياكة. الوردة بتاعتنا دي من ظهرها وكده من وشها قد ايه جميلة زي ما احنا شايفين. ولما بتتجمع الوردات وزي ما قلتلك انت بتستخدمي فيها بقايا الخيوط لا اكثر ولا اقل. طيب عايزين نشوف هنشبكهم في بعض ازاي. هنعمل واحدة كمان، 4 سلسلة، وبعد كده بنقفل بمنزلقة. ارتفع 8 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8. نلف الخيط على الإبرة 4 مرات، 1 2 3 4، ونعمل عمود ب4 لفات داخل الدايرة الدايرة بتاعتي، سواء هنعملها سحرية أو هنعملها ب4 سلاسل زي ما عملناها مفيش مشكلة. كده معايا 1 2، بشبك كل 4 أعمدة كده، 1 2 3 4. ده تالت عمود ب4 لفات، لأن طبعا السلاسل اللي احنا ارتفعنا بيها بعتبرها عمود ب4 لفات معايا. ده رقم 4، 1. كده عملنا 4 أعمدة. باجي عند الوردة التانية وبدخل في المكان اللي هو المفروض فيه ما بين الفراغات. يعني المكان ده بصوا الأعمدة اهي قدامي، ده العمود قدامي اهو، مش هدخل فيه، مش هدخل في الحلقات بتاعته، هدخل في الفراغ اللي في النص ده، وهلف الخيط واخرج اسحبه واعمل غرزة منزلقة بالشكل دوت. وهكمل تاني 4 أعمدة ب4 لفات، 1 2 3 4. ادخل واعمل العمود بتاعي في الدايرة بتاعتنا ده كده 1. زي ما احنا شايفين اهو بيكون بالشكل ده. 2. كده رقم 3. ورقم 4. كل 4 عمود ب4 لفات بشبك في الوردة التانية. كده عملنا 4 تانيين. مش هنعد الناحية التانية، 1 2 3 4، وبعد الرابع بدخل في الفراغ اللي بعده زي ما اتفقنا اهو، وبسحب الخيط وبخرج واعمل غرزة منزلقة في المكان اللي انا فيه. بنفس الشكل دوت انا بكمل بقى الوردة بتاعتي ال20 غرزة، هكملها وارجع لكم. رجعت لكم تاني بعد ما خلصت ال20 عمود ب4 لفات زي ما عملنا في الوردة التانية. هنقفل في اخر غرزة طبعا اللي ارتفعناها، اخر سلسلة بغرزة منزلقة بالشكل ده. تاني هرتفع سلسلتين وهروح اشتغل بنفس الطريقة 4 عمود بلفتين لغاية نصهم. سوري انا ملفتش مرتين. 4 عمود بلفة لغاية نصهم، بطلع حلقتين وحلقتين، وبعد كده بخلي الحلقة الأخيرة معايا على الإبرة كده. 1 2 3 وبندخل طبعا لما نيجي في المكان اللي احنا قافلين فيه علشان ما نعملش لنفسنا ازعاج، بدخل بالشكل ده في الحلقة بتاعتي بتاعت العمود بتاعي من الظهر كده، وبخرج الف الخيط واخرج واعمل الغرزة بتاعتي
كده معانا 1 2 3 4 5. هلف الخيط وهخرج منهم كله. تاني هكرر 1 2. هشتغل من داخل بقى الوردة. انا اشتغلت على العمود ده، يبقى هو فاضل لي اللي وراه دوت اهو، حرف الفي ده هدخل فيه، اشتغل 1 واللي بعده 2 واللي بعده 3 واللي بعده الأخير اهو اللي بعدهم. اشتغلت فوق ده، يبقى هنروح لده 4. 1 2 3 4 5. نلف الخيط ونخرج منهم كلهم زي ما احنا شايفين اهو. بكمل بالطريقة دي لغاية طبعا ما بخلص كل الأعمدة بتاعتي أو الوردة بتاعتي. وبنشبك زي ما احنا شايفين كل وردتين في بعض، يعني الوردة بتتشبك في أكتر من وردة. يعني أنا بشبك كل 4 غرز، شبكت هنا مرتين وهشبك في التانية مرتين والناحية دي مرتين، وهكذا لغاية طبعا ما بخلص البطانية بتاعتي أو المفرش بتاعي كله. بنفس الطريقة دي هكمل الوردة دي، وبعد كده هرجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وكده خلاص خلصت الوردة بتاعتي زي ما اتفقنا في تاني سلسلة احنا عملناها، في السلسلة اللي فوقيها على طول من الارتفاع بقفل بغرزة منزلقة بالشكل دوت. بتجمعيهم مع بعض وبتعملي احلى مفرش سرير او احلى بطانية بيبي، او كمان ممكن تعملي منه شال حريمي. يعني انت ممكن تعملي شال نسائي بالشكل دوت بشكل مثلث او بشكل مستطيل، ان انت بتجمعيهم طبعا حوالين بعضيهم كده مع بعضيهم، وترجعي تاني من تحت تعملي صف تاني وصف تالت وهكذا طبعا لغاية ما توصلي لطول اللي انت عايزاه. وهو كمان انت حتى لما بتعمليه البطانية بتعمليه بالشكل دوت، بتجمعي الصف بطول البطانية او بعرضها، وبعد كده بترجعي تشبكي الصف التاني والتالت وهكذا حتى تنتهي طبعا من عمل الشال او بطانية البيبي او بطانية السرير، مفرش السرير اللي انت حابة تعمليه. وممكن طبعا تعمليها هي كوردة مستقلة وتزيني بيها طبعا اي حاجة انت حباها بالشكل ده. دي كانت الوحدة بتاعتنا النهاردة، اتمنى يا رب انها تنول اعجابكم. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي.